الله. السلام عليكم، معكم السيد عبد العزيز مباشرة من ام القريصات. شكرا للجماعة ديال ام القريصات على الدعوه، شكرا للجمهور اللي يعني كان واحد الجمهور اللي هو فاجئني بكل صراحة بالتجاوب ديالو. شكرا للجميع. نعم. جمعية اجيال. شكرا لجمعية الاجيال على الدعوه، وشكرا للناس ديال مول القريصات على الحضور ديالهم، شكرا للامن الوطني، شكرا للدرك الملكي، شكرا كاع السلطات اللي كانت هنا، يعني بكل وحده بالاسم ديالها بدون استثناء. شكرا للناس ديال زومي اللي هما جاو وفرحوا معنا تا هما، شكرا لهم. يعني كان واحد الجمهور اللي كان يعني خلق فيه، عطاني واحد l'énergie اللي هو قوي قوي بزاف. شكرا للناس ديال زومي، بكل صراحة ما عمري ننسى هذا الجمهور هذا. ويعني تفاجات اليوم بالناس ديال زومي اللي كانوا يعني بواحد كانوا فرحانين واحد الفرحة اللي هي كنت تنتظرها من هذا الجمهور، لان هذا الجمهور، هاد الناس هادو. وتنشكر هاد الناس ديال مول القريصات والنواحي ديالها. والنواحي ديالها والجوار وزان. ديالها. بكل صراحة الناس ديال الشمال من وزان. الصغير حتى الكبير. بكل صراحة تحية مغربية من طنجه الكويره، وشكرا للصحافة الوطنية على هذه التغطية الجبارة اللي غادي تقوم بها ان شاء الله، وهي اللي غتوصل ال message، لان انتم هما السلطة الرابعة اللي يعني التزكم الاحترام والتقدير. وسمحوا لي بقيتوا معايا حتى لهذا الوقت هذا. تنشكركم جزيل الشكر، وتنشكر الاخوان كلهم جنود الخفاء ديال هذا المهرجان هذا. ونتمنى ماشي اول مرة واخير مرة نبقى دائما نجي هنا المقريصات والناس ديال زومي، يعني لان فرحوني بزاف. يعني ولو خدمت واحد المسافة كانت ما كتخدمش، يعني واحد المسافة طويلة اللي هي استغرقت فوق الخشبة كيف شفتوا، وما حسيتش بالوقت يعني مع الناس ديال الشمال بكل صراحه، ديال المقريصات والناس ديال زومي خلوني فرحان. برافو عليهم وشكرا للصحافة تبارك الله الوطنيه. عليك سي عبد العزيز، شكرا. تحياتي لكم.